السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي بخير وعلى خير. مرحبا بالمشتركين الجدد اللي انضموا لقناتنا، نقول لكم شرفتوني ونورتوني، ربي يحفظكم في ميزان حسناتكم ان شاء الله. نصلوا على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام، وشوفوا الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. ما شاء الله جات ولا اروع وصفه les beignets، جات تحفة les beignets والبحر. نروحوا للوصفه على بركة الله. هنا المقادير: غادي نسحقوا نص كاس تاع الحليب. انا غادي نعجنها في ال pétrin، كما تنجموا تعجنوها normal بيديكم. درت نص كاس تاع الحليب دافي مع نص كاس تاع الماء دافي. عندي هنايا خميره الخبز، نديرو مغرف كبيرة ممسوحة، زوج مغارف تاع السكر، غادي نديرو زوج مغارف تاع الزيت كما راكم تشوفوا. عندي هنا حبه تاع البيض نهرسها وحدها كما تعودتوا على وصفاتي. قرصة تاع الملح، غادي نديرو مغرف صغيرة تاع الفرفاره. هنا غادي نديرو كلشي ضربه واحدة ونبدا نعجن، غير الفرينة اللي ما غاديش نديرها دروك. مغرف صغيرة تاع الفرفاره ومغرف صغيرة معمره مليح تاع la vanille باش يجينا منكه هاد ال beignet بريحه la vanille. هنا غادي نخلط غير شوية قد ما يتخلطوا لي هذوك المكونات. وراني موجده كاس الاول تاع الفرينة غادي نديره، ونزيد الكاس الزاوج ونبدا نعجن فيها. قلت لكم تنجموا تعجنوها بيديكم عادي، ماشي مشروط ال pétrin. كما راكم تشوفوا هنا الكاس الثالث غادي نضيفه بالتدريج. درت نص كاس ومن بعد نزيدو نص كاس. اولا نص كاس الاول غادي نديره هكا بالتدريج. بالمناسبة اللي ربحوا شهادة البكالوريا ونقول لهم كاع بصحتكم، راكم فرحتوا والديكم ما شاء الله عليكم. واللي ما يربحوش العام الجاي ان شاء الله، معليش ماشي نهاية العالم. شوفوا هنا اللي نهود فيه داك الباقي تاع الفرينة اللي لصقلي، وغادي نزيد نص كاس الزاوج. تما دات لي 3 كيسان تاع الفرينة. انا الفرينة تاعي دات لي 3 كيسان، نتوما شوفوا على حسب كمية الفرينة. المهم دوك تشوفوا العجينة لين تحصلوا عليها. هنا غادي كي تعجنت عفوا وكملت، غادي ندير لها مغرفه صغيرة تاع الدهان اللي غادي تعطيها واحد الخفافه، واحد غادي تجي شابه بزاف هاد العجينة. ندخلو داك الدهان، ندخلوه غاية في العجين الا كنا نعجنو بيدينا. ولا شفنا العجينة تلصق بزاف نعاونو روحنا بالفرينه، نرشو خطره على خطره. انا صاي هذا هو القوام تاعي اللي تحصلت عليه، جات عجينه طرية ما تتلصق ما والو. هنا غادي نغطيها بال papier film ونخليها تخمر نص ساعة 20 دقيقة. ها الحمين صوالح هكا المخبوزات وكاع اللي فيهم الخميره بالخف يخمرونا، كاع ما يطولوش معانا. هكا راني غطيتها وغادي نخليها تخمر بلا ما لميت صوالحي هكا وكاع. شوفوا هنايا كيف فاتت هذيك النص ساعة، شوفوا كي خمرت ما شاء الله، ضاعف الحجم تاعها. رشيت شوية تاع الفرينة فوق ال plan de travail وحطيت العجينة تاعي كيما راكم تشوفوا. غادي نبسطها نورقها هكا، نورقوها ما غليظة ما رقيقه، ما نديروهاش غليظة بزاف وما نديروهاش رقيقه. الا درناها غليظة غادي تجي فيها الباب، ولا درناها رقيقه غادي ناكلو غير القشرة. حنا نبغوها شوية ملحمة وشوية. جبت هاد الدوائر هكا، تبغوا دائرة الحبة تاع البيني تاعكم تبغوها كبيرة تبغوها صغيرة. المهم انا درت هاد الاخر اللي ساعدني وقطع لي كمية لاباس بها. هنايا جبت plat هذا درت فوقه سربيته ورشيت فيه شوية تاع الفرينة وستفت هذوك الحبات تاوعي كيما راكم تشوفوا. انا نديرو غير هكا، ماشي مشروط نديرو papier cuisson كاع، غير هكا و normal كي نقلعو الحبة تنقلع معانا عادي. شوفوا العجينة اللي بقات لي بالخف تلمت، ما عادش نخليها تريح بزاف، زعما قد ما لميت هذوك الحبات تاعي عاودت ورقتها، خاطش العجينة طرية. شوفوا غادي يجوكم بنان ان شاء الله تسيوهم. كيما راكم تشوفوا غطيتهم خليتهم يخمروا هكا واحد 10 دقائق بلا ما حملت لي هذيك الزيت. كي حمات الزيت كيما راكم تشوفوا راني نطيب في الحبات تاوعي هكا، كي يبداو يطيبوا نقيسوا عليهم هكا شوية تاع الزيت حامي. الزيت ماذا بكم يكون حامي، ماشي الا درتوه بارد ايوا ما كان لا بيني لا والو. المهم الزيت يكون حامي. وهذوك الحبات الصغيرين العجينة التالية كاع التالية درتها لولدي هكا يبغي هكا دوك الصغيرين ميني. شوفوا كيتحمروا، نحمروهم على الجوايه من ومن. شوفوا الحبة تاعي كنتفخت ما شاء الله، جات خاوية من الداخل. نكملوا كاع الحبات تاعنا كيما هكا نطيبوهم. شوفوا كي حطيتهم وحدهم راهم ينتفخوا بلا ما قصت عليهم الزيت، وحدهم راهم ينتفخوا. العجينة ناجحة 100%، ديروها عينيكم ما تنسونيش بال j'aime. اللي يتفرج فيديو تاعي نقول له دير لي j'aime، ربي يحفظك وينور ايامك ان شاء الله. هنايا هذيك الاولى المقله الاولى اللي طيبتها نروح direct نرمدها في السكر باش السكر يلصق، خاطر كي تبرد السكر ما يلصق لكمش. تبغوا ديروا السكر تبغوا ما ديروش. هما الحبات تاوعي شوفوا كمية لاباس بها، غير بحبه تاع بيض. هنا غادي نشوفوا هاد الحبات صغيرين غادي ندير لهم هكا شوكولا من الفوق، هادو spécial تاع ولدي. هما وال beignet تاعي غادي نعمرها بال confiture والنص نعمره بهذيك شوكولاتة الطلي. شهيتكم في الجنة. إلا عجبتكم الوصفة تاعي سيوها وردوا لي في التعليقات ان شاء الله. شفتوها كي جات خاوية من الداخل. هنا دوك نكمل كاع الحبات وها هما واجدين جاو تحفة. ديروهم كيما هكا، ديروهم في الدار وروحوا بهم للبحر خير ما تشروهم تاع برا، يخطيكم تاع برا وصاي. هذه هي والله الا ساهلين، ديروهم وروحوا تقهووا في البحر بهم. نتلاقوا في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة، ربي يحفظكم ان شاء الله.